بخير لاباس عليكم كلشي مزيان. دونك كيما اتفقنا اليوم غنبداو لو بروميير شابيتر اللي هو لا كرويسونس اي لا مورفوجينيز فيجيتاتيف. دونك نبغي نشير بلي في لو موديول ديال فلوريسيك فيسيولوجي دي زانجو سبرم كاينين 3 ديال لي شابيتر. لو بروميير هو هذا لا كرويسونس اي لا مورفوجينيز végétative plutôt on a V des enjeux sperme. Le deuxième chapitre, il y a la reproduction sexuée des enjeux sperme. Ou le troisième chapitre, où la vie ralentie. Donc, je serai chargée de le chapitre. Le deuxième chapitre, Shayma. Ou le troisième chapitre, la charge. Donc, اول حاجه بغيت نقدمها هي لو بلان ديال لو طرافاي باش نكونوا عارفين شنو غنقراو في هاد لا سيونس. premièrement غنشوفوا لي ميريستيم دي زون اكتيف دو بروليفيراسيون بيان دي زون دو بروليفيراسيون اكتيف. غنهضروا على لي ميريستيم اللي كيديروا دي ديفيزيون اكتيف pour assurer la croissance en longueur عند لا تيج وعند لا راسين. غنشوفوا عاوتاني لي ميريستيم qui assurent la croissance en épaisseur. غنهضروا على لي تيسي بريمير ولي ميريستيم سكوندير. دونك لي ميريستيم سكوندير كاينين جوج، كاين لو كومبيوم والفيلوجين. سي عندنا لا راميفيكاسيون دو لا راسين اي دو لا تيج. نشوفوا لا راميفيكاسيون ديال لا راسين. عندنا دو تيب دو راسين جينيرال غنشوفوهم هما لا راسين لاتيرال لا راسين ادفونتيف. دوزيام شوز غنشوفوا لا راميفيكاسيون de la tige. Donc, نبداو على بركة الله. Donc, هنا في le premier chapitre خليتو كله غير des définitions, des simples définitions. Donc, on commence. Donc, le chapitre الأول croissance morphogénèse végétative chez les angiospermes. نشوفوا هنا quelques définitions اللي خاصنا نعقلوا عليهم واللي من المحتمل أي واحد يسولك عليهم حيت هما des concepts de base. أول définition عندنا هي la croissance. أشنا هي la croissance d'une plante؟ أشنا هي؟ Donc la croissance d'une plante هي مجموعة من التحولات l'ensemble ديال les changements quantitatifs irréversibles de la plante. عقلوا الله يسهل عليكم على جوج كلمات اللي هما quantitatif و irréversible. Donc quantitatif c'est-à-dire واحد la croissance في الكمية بحالاش بحال le nombre de cellules, la taille de cellules. Irréversible, ça veut dire la رجعية. يعني une fois غتوقع ديك la croissance ما غاديش نرجعوا فيها، ما غنرجعوش باللور. بحال مثلا حنا ملي كتكون عندنا une croissance تنكبروا دونك ما يمكنناش نرجعوا في السن اللور. لا ميم شوز عند لا بلانت او عند لي بلانت. يعني لا داروا une croissance داروا un certain nombre de divisions cellulaires كبرات لا taille دونك ما يمكنش غتصغر من بعد. Donc, la croissance, ensemble des changements quantitatifs, ça veut dire dans la quantité, qui sont irréversibles de la plante. Deuxième définition, il y a la différenciation. Donc, qui est une فرق بين la croissance et la différenciation. La différenciation, c'est les ensemble des modifications qualitatives. Voilà, croissance, changement quantitatif. Différenciation, changement qualitative, ça veut dire dans la qualité. La qualité كتعني هنا le fonctionnement. حنا غنشوفوا هادشي من بعد. Qui entraîne l'acquisition, ça veut dire que la plante il va acquérir تاخد واحد les nouvelles propriétés morphologiques et fonctionnelles. يعني غيوقع تغيير في la morphologie وحتى في le fonctionnement ديال مثلا واحد l'organe. نعطيكم مثال la différenciation بحال لي فيسو كوندكتور فاش كيديروا اون ديفيرونسياسيون بحال لا راسين فاش كتكون عندي اون راسين اللي هي بريمير وكتعطيني دي راسين سكوندير دونك راه غتبدل لا مورفولوجي وحتى غيزادوا دي فونكسيون. دابا ندوزو لا troisième définition اللي هي لا مورفوجينيز. لا مورفوجينيز هي la différenciation تقريبا راه بحال la différenciation c'est la même chose. هي la différenciation des cellules issues de la division des cellules méristématiques en tissus et en organes.
دونك حنا كنعرفوا بلي عند لا بلانت لي ديفيزيون سيلولير كيداروا او نيفو دي ميريستيم. دونك لي ميريستيم هما دي سيلول امبريونير، ياك واحد الخلايا امبريونير جنينيه صغيره اللي كدير ان تري نومبر، يعني واحد لو نومبر انورم ديال لي ديفيزيون سيلولير، واللي هادوك من دوك لي سيلول اللي يعني كانوا في الاصل دي سيلول ميريستيماتيك وداروا ان نومبر دو ديفيزيون. دونك هذاك لو نومبر ديال لي سيلول اللي وقعت لهم لا ديفيزيون غتوقع لهم لا ديفيرونسياسيون اون تيسو اون اورغان. هذه كتسمى لا مورفوجينيز. واحد الفرق بسيط ما بين لا مورفوجينيز ولا ديفيرونسياسيون للناس اللي كيبغيو يعرفوا بلوس دو ديتاي، هو ان لا مورفوجينيز كيف ما قلت هادوك لي سيلول اللي كيجيونا من لي سيلول ميريستيماتيك هما اللي غيتحولوا لدي تيسيو ودي زورغان. يقدر هاد لي تيسيو اللي جاوني من لا مورفوجينيز تزيد توقع لهم اون ديفيرونسياسيون باش يعطيو باش يولي عندهم اون نوفيل فونكسيون. اسكو سي كلير؟ ندوزو لا كاتريام ديفينيسيون اللي هي لو ديفلوبمون فيجيتال. ما بغيتش نهضر بزاف حيت لو شابيتر شويه طويل. دونك لو développement végétal هو l'ensemble de la vie de la plante depuis la division du zygote jusqu'à la sénescence. La sénescence ça veut dire la mort. Le développement végétal هو اللي يعني الحياة الكاملة ديال داك لو فيجيتال او ديك لا بلانت من لا ديفيزيون ديال لو زيغوت، مني كان باقي جنين واحد لو زيغوت حتى لا مور، اللي غدوز بيان سور من لا جيرميناسيون دو لا بلانت، غدوز بلا كرواسونس، غدوزو من بعد من لا مورفوجينيز، لا ماتوريتي سا فدير انهم غيكبروا، لا فلوريزون سا فدير انهم غيعطيونا دي فلور، لا fructification سا فدير غيديروا دي فروي اكسيتيرا حتى لا مور. Une petite remarque, la distinction entre la croissance et la morphogénèse est théorique. Ça veut dire يعني ما كنفرقوش ما بين لا مورفوجينيز ولا كرواسونس، ما كاينش واحد لا ليميت ولا واحد الفرق. ما كنفرقوش بلي كنقولوا بلي كتوقع لا كرواسونس بوحدها عاد كتجي لا مورفوجينيز، لا هما ils sont liés. حيتاش لا كرواسونس هي اللي كتعطيني لوغمونطاسيون ديال لا تاي و لو نومبر اللي قلت لكم هما دي شونجمون كونتيتاتيف ديال دوك لي سيلول، وهادوك يعني ملي غتوقع لهم هاد لا كرواسونس عاد ils vont se modifier à leur tour ويعطيونا واحد لو شونجمون مورفولوجيك و فونكسيونيل. Est-ce que c'est clair? Donc ندوزو عندنا la croissance كيف ما قلت لكم il entraîne l'augmentation de la taille de cellule. واحد لا سيلول اللي كتكبر في لا تاي كتسمى هاد لو فينومين كيتسمى لوكسيز او لا اوكسيز. و il entraîne aussi l'augmentation du nombre de cellules. هادي كتسمى la mérèse. Donc ensemble oxèse et mérèse, ça veut dire augmentation de taille et de nombre de cellules. هادو ils sont réalisés au niveau des méristèmes qui subsistent toute la vie végétale. شوف هنا كاينين معلومات انا كنديرهم هنا هما جينيرالمون تيكونوا مفرقين، ولكن انا كنحاول نجمعهم في حاجه واحده باش نعقلوا عليهم. اللي خصكم تعقلوا هنا هي هاد الامبريوجيني انديفيني اللي هي ان لي سيلول ميريستيماتيك ما كيموتوش في لا بلانت اولا كيتحيدوا في مره، كيبقاو مع لا بلانت حتى الموت، كيبقاو عايشين معاها. يعني لي سيلول ميريستيماتيك ما كيموتوا ما كيختفيو ما حتى حاجه، يعني كيبقاو toute la vie du végétal. هذه سميتها امبريوجيني انديفيني. انديفيني ça veut dire illimité. العكس ديال امبريوجيني ديفيني ça veut dire limité، عندها واحد الوقت كتسالى. اما هذه انديفيني. عقلوا على هذه المعلومه مزيان. الا سمعتوا امبريوجيني انديفيني شنو هي دونك طلبوها منكم.